بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى سبحان الله والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سبحان الله سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. سبحان الله سبحان الله فكان سبحان الله إنه يعلم الجهر وما يخفى سبحان الله ونيسرك لليسرى